بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وكعادتنا اليوم كنستقبلوا من جديد السي عبد السلام التونسي، محلل ديال العرائش الرياضيه، الصفحه ديالكم اللي كنتمناو تبارطاجيوها باش تعرف واحد المتابعه قويه. كنشكركم معنا السي الاستاذ التونسي دائما في التحليل ديال كما وعدناكم دائما منذ الدوره الاولى كيكون التحليل ديال المباريات، وكنأكدوا دائما على المباراه ديال الفرقه ديالنا بنسبه قويه لانها كتهمنا وكتهمنا كثير. بالنسبه للدورات اللي مضاو 7، اخر دوره كانت هي الدوره رقم 7 اللي عرفت مباريات حاسمه، وكان عدد الاهداف كما في علمكم السي عبد السلام هو 16 هدف. 16 هدف كانت متوسطه الاهداف، اقل من الدورتين السابقتين كانت 19 كان 20 18 وكان 19 وكان 20. 16 هدف، 3-1 في جوج المقابلات ياك السي عبد السلام؟ نعم، 4 ديال 8 ديال اصابات مقابلتين. نعم، وكان جوج مقابلات انتهوا بالاصفر. اصفر، نعم. نعم. بالنسبه نبداو بمباراه القمه او نبداو بالمباراه المدينه ديالنا، ولا باش نعرفوا اننا في بطوله القسم الوطني الاول هو شطر الشمال، الدوره السابعه اللي جرت هذا الاسبوع الماضي بين السبت والاحد، وجايه دوره اخرى حتى هي غتكون مقسومه بين السبت والاحد، هي الدوره الثامنه. شنو الجديد السي عبد السلام في الدوره السابعه بطوله القسم الوطني الاول شطر الشمال، مع الشكر الجزيل للوجود ديالكم الدائم؟ دائما معكم سي احمد. اولا بسم الله الرحمن الرحيم. بالفعل اصدر الستار عن الدوره السابعه للقسم الوطني الاول هو شطر الشمال. بالفعل هذه الدوره هذه جات ب 16 هدف كما تكلمنا، وجات ب5 ديال الانتصارات و3 ديال التعادلات، وانتصار واحد خارج الديار هو اللي حقه اتحاد المحمديه، واللي هو بالفعل هو الجديد في هذه الدوره هذه ان اتحاد المحمديه انتصارات داخل الميدان وانتصار خارج الميدان، ولا 5 انتصارات بين كل شيء. 4 انتصارات داخل الميدان او داخل الديار، انتصار واحد خارج الديار اللي حقه فريق اتحاد المحمديه. بالفعل فريق اتحاد المحمديه كان هو المفاجاه ديال هذه الدوره هذه، اللي كان كيحتل الرتبه 15، الان طلع في سبوره الترتيب، صباح كيحتل الصف 12 واللي كيتقاسموا مع فريق اتحاد تونات ووداد صفرو. هذا كينعتق بالفعل ما معنى من الرتبه 15 الصف 12 اتحاد المحمديه اصحى من صحوته هذه الدوره. هذا هو الجديد في هذه الدوره. كانوا عندنا 8 الاهداف بملعبين، ملعب العاليه بمدينه المحمديه وملعب ميسور، يعني 4 اصابات في هذا الملعب و4 اصابات في هذا الملعب. 8 ديال الاهداف الباقيه تفرقت على مجموعه ديال الملاعب، منها الفريق ديالنا اللي كان في تاونات تسجلت عندهم اصابه يعني 2 اصابات. بصفه عامه 8 الاهداف توزع على الباقي ديال الملاعب. بالمقارنه مع الدوره السادسه اللي فاتت كانت عندنا 18 هدف. الان اللي كنلاحظ في الدوره السابعه انه تراجعت العدد ديال الاصابات اللي هي في الحدود ديال 16، وهذا رجوع اللي كيأكد من خلال هذا الرقم هذا على ان الخطوط الاماميه ديال مجموعه الفرق ما قدرتش تعطينا مجموعه ديال الاهداف، وكذلك كيأكد هذا الرقم على ان مجموعه الفرق بدات كتزير راسها، ما بقاتش كتسمح الدفاع ديالها ما بقاش كيسمح. راه كاين السبب جوج مقابلات خرجوا بالاصفر، وجوج مقابلات خرجوا ب4 الاهداف، 3-1 3-1. بالفعل هذاك المقابلات اللي كانوا يتيمين هما اللي نقصوا من عدد الاهداف ديال الدوره. هذوك المقابلات اليتيمين اش كيعني؟ على ان مجموعه ديال الفرق الدفاع ديالها ما بقاش كيسمح باش تسجل عليه اصابه. نعم. وهنا كنقول لك انا في الدوره السابعه بقات كتزير الامور، بمعنى ان هناك مجموعه الفرق بقات كترصد على انها تحقق على الاقل تعادل، ما بقاتش كتبغي الهزيمه. كيفاش جاتك هاد الانطلاقه ديال شباب محمديه؟ 6 ديال الفوز وتعادل. بالفعل ما عنده حتى هزيمه الى حدود الدوره السابعه. نعم. هو ميسور ما عنده حتى هزيمه، فريقان في المجموعه اللي باقي ما ذاقوش طعم الهزيمه الى يومنا هذا، وهذا شيء جميل جدا. وهذا كيأكد على ان فريق شباب محمديه يعني كيأكد مجددا على انه خصو يمر الى الادوار الطلائعيه، وكيقول ربما هو من الفرق المرشحه خصو يدوز في هذه الدوره هذه، في حين ان الجديد في هذا الموسم هو فريق ميسور. فريق ميسور هو فريق فتي وعاد تصعد،
وكيحتل الرتبه الثانيه، وهو المطارد دابا اصبح المباشر في هذه الدوره هذه. هذا الشيء كيأكد على ان فريق ميسور من الفرق اللي حتى هو خصو تحسب له الحسبان ديالو، فريق قوي هو اللي غنستقبلوه ربما في الدوره الجايه. هو دابا شباب العرائش خصو يشمر على يديه. غنناقشوا الموضوع ديال شباب العرائش والتطلعات ديالو. غادي شباب العرائش غادي يستقبل في الدوره المقبله فريق ميسور اللي هو الثاني، الوصيف ديال الوصيف، وفريق فاتي، وفريق عنده مقابله اخرى ديالو ساخنه بطبيعه الحال. نعم كمل السي. نعطيو اولا النتائج ديال الدوره السابعه. اتحاد ورقه اللي هزم فريق النسمه السطاتيه بملعب سلا بساله الجديده ملعب الفلين باصابه 1-0. هنا اتحاد المحمدي اتحاد ورقه صبح حتى هو من المطاردين المباشرين بهذه النتيجه اللي كسب، وصبح في الرتبه الثالثه. المقابله الثانيه ديال نادي بلديه تولان اللي تعادل او اجبر على التعادل مع فريق رجاء ارفود، الفريق الفتي اللي استطاع ياخذ نقطه من مدينه مكناس بملعب تولان. هذا شيء جميل حقه فريق رجاء ارفود، لانه من الفرق اللي هي قويه ولكن عنده نتائج ماشي هي هذيك، وربما فريق رجاء ارفود في المستقبل غادي يقول الكلمه ديالو، لانه فريق قوي. التعادل وسط تولان راه ماشي بسهل بالفعل، نظرا للمسافه ايش نهزم في تولان. بالفعل المسافه، ما تنساش المسافه رجاء ارفود والملعب من الملعب والجمهور بطبيعه الحال. وانت راه كتعرف هذا الملعب والجمهور ديالو راه تفرجنا فيه. المقابله الثالثه ديال الجمعيه المنصوريه اللي استطاعت باش تنتصر في الميدان ديالها على حساب حسنيه لازاري وجده بملعب بن سليمان، ملعب الشبيبه والرياضه، انتصر عليه باصابه 1-0. الجمعيه المنصوريه استطاع باش يحصد 3 نقاط، شيء جميل كذلك. المقابله الرابعه اللي هي طلبه تطوان استقبلت في الميدان ديالها اتحاد المحمديه انهزمت في الملعب مدينه الفنيدق، الملعب البلدي حيدر باصابتين لواحده. وهنا بقى كيدوق ناقوس الخطر على فريق طلبه تطوان اللي في الدوره السابعه ما استطاعش الى حدوده باش يحقق ولو انتصار واحد، عنده تعادل نقطه واحده وهو في الديل. اذا طلبه تطوان الى ما هيكلش راسو او ضبط راسو في الدوره السابعه ومشى في هاد النتائج، راه يقدر يعلن في الدوره الثانيه ديال الدوره الثانيه، يعلن انه من الفرق ربما اللي بقات اللي ربما القدم ديال الاول، القدم الاول ديالها في الثاني هو غتودع. طلبه تطوان صبح دابا من الفرق الضعيفه داخل المجموعه. كذلك عندنا مقابله ديال شباب محمديه مع اتحاد سهله اللي قلنا مقابله ديال القمه. فريق شباب محمديه استطاع باش يهزم اتحاد سهله ب3 الاصابات لواحده، وكان هذا في الملعب بمدينه محمديه، الملعب العاليه، الملعب الكبير، امام الجمهور ديالو، امام التطلعات ديالو. شباب محمديه بعد هذه النتيجه هذه استطاع باش يصبح عنده رصيد ديال 19 نقطه، وهذا شيء ماشي عادي، واللي ابتعد على المطارد المباشر ديالو مولوديه ميسور ب4 النقاط، لان مولوديه ميسور عنده 15 نقطه. اذا شباب محمديه ماشي بسهله سي حسين باش تنتصر لداخل وخارج الميدان، ماشي شباب محمديه كينتصر لداخل والخارج. هذا هو اللي مهم. علاش تعطات له دابا الصف الاول؟ لانه غلب داخل مدينه العرائش 3 نقاط، غلب دابا داخل مدينه المحمديه 6 نقاط في مقابلتين. شيء جميل، وهذا اللي عطاه الاحقيه باش يكون في الرتبه الاولى في سطور الترتيب. فريق 19 نقطه، يعني 19 نقطه وهارب على المطارد المباشر ديالو 4 نقاط، هذا كيرتاحوا. نعم. وغادي تقابل هذا الاسبوع مع اتحاد المحمديه، مقابله ديربي غتكون عندهم. ديربي نقدروا نقولوا هو مقابله القمه. مقابله القمه. علاش؟ لان اتحاد المحمديه مع شباب محمديه راه واحد المده ما تلاقاو مع بعضياتهم، وماشي سهل. الجمهور دابا داخل مدينه المحمديه غادي يتلاقى مع بعضياته كما كنقول. في هذه المقابلات السي ما تقدرش تكهن بالنتيجه. لا ما كنهضروش على النتيجه، سيما ان فريق الاتحاد. شوف باش نقول لك، ان اتحاد المحمديه علاش مشى جاب انتصار من خارج الديار. الرئيس الجديد ديالو اللي هو 40 سنه معاهم، 40 سنه هذا الرجل، ورغم المرض ديالو، رغم العمليه اللي داير الله يشافيه، امين، الكبده ديالو وهذا ولا الفريق، لان الجمهور قال له خصك ترجعنا الامجاد ديال الاتحاد المحمدي. مجرد ما رجع جاب نتيجه ايجابيه من خارج الديار، هذا شيء جميل. اذا الاتحاد المحمديه الان رجع له واحد الرجل قديم اللي كيعرف الفريق ديالو، هو المؤسس الفريق ديالو، هو السيد اللي كان كيجري مع الفريق ديالو. اذا هذه المقابله غتكون مقابله القمه بالفعل، مقابله بين الجمهورين. نقولوا كيعرف خبايا كره خبايا، وراجل ماشي راجل ثقيل. نعم، راجل الاداره. اذا
غتكون مقابله ماشي سهله. ماشي سهله بطبيعه الحال، لان مقابله القمه بين المحمديتين بالفعل. اكيد مغريه بالفرجه بالفعل. وبالمتعه ومقابله القمه غتكون وبالنديه. نعم. عندنا مقابله كذلك ديال مولوديه ميسور مع حسنيه بن سليمان اللي عرفت 4 ديال الاصابات واللي تجرى الاطوار ديالها في ملعب بمدينه ميسور، ملعب بلدي. مولوديه ميسور بطبيعه الحال 3 الاصابات، الخط الامامي ديالها هنايا كنأكدوا على انه عنده هجوم، عنده اجنحه ديالو، ماشي سهل تسجل 3 الاصابات. 3 الاصابات بالنسبه لمولوديه ميسور، مولوديه ميسور راه فريق يعني خصو الانسان يحسب له حسبان. والغريب السي عبد السلام هو كان مع الفرق الخمسه اللي صعدوا، ما كانش في الاول، بمعنى ما كانش منتظر انه يطلع الاول. بالفعل كان مع الخمسه. بالفعل هو وشوف كيفاش هو هو الثاني وبدا كيدوز لا في الفرق ديال القسم الوطني الاولوات ولا الفرق ديال حتى الفرق اللي اللي عطلعت او الفرق اللي كانت قديمه معنا في المجموعه اللي كتعتبر قويه. فريق ميسور حقق الاهم في هذه الدوره هذه واصبح من الفرق اللي هي قويه. كنعتبر ان فريق ميسور دابا من الفرق القويه ماشي فرق عاديه. اذا فريق ميسور فريق قوي، يعني انسان خصو يلعب معاه الكره ويهيئ له. نعم. كذلك عندنا مقابلات كذلك ديال فتح البيضاء سباته مع وداد صفرو اللي خرجت بالبياض بملعب با محمد بسباته. ففريق وداد صفرو اللي كان دبدبت النتائج ديالو استطاع ينزع نقطه واحده من ملعب با محمد سباته. هذا شيء جميل بالنسبه لوداد صفرو واللي عطاتو الاحقيه ديالو باش يلتقى شويه في صبور الترتيب. كنحيي انا الاخوان ديال وداد صفرو اللي استطاعوا يجيبوا نتيجه ايجابيه مع عند فريق عتيق، لان فتح البيضاء سباته كان في قسم فريق مهم بالنسبه لنا، لان راه ماشي سهله وداد صفرو عاد طلعت البارح وتجي طلع للدار البيضاء ملعب بمحمد عنده تجربه طبيعه الحال وتجيب نقطه. هذا شيء جميل، انا كنعتبره انتصار بالنسبه لصفرو. صفرو استطاع تجيب انتصار من مدينه الدار البيضاء. اذا الى حدود الساعه الترتيب العام ديال بالنسبه للمقابله ديالنا، المقابله ديالنا كنا نخليوها مور الترتيب ولكن نناقشوها دابا. علاش في عجاله؟ علاش هذه المقابله ديال اتحاد التونات مع شباب العرائش اللي جرت الاطوار ديالها ملعب 16 نوفمبر ملعب الرميله؟ بالفعل كانت مقابله قويه في 30 دقيقه الاولى، واستطاع فريق شباب العرائش في الدقيقه 20 باش يسجل الاصابه الاولى عن طريق اللاعب مروان برهو، عن طريق قذفه قويه، هي كانت ضربه خطا، قذفه قويه اللي استطاع يسجل بها اصابه في شباك الحارس التوناتي. وبقات الوتيره ديال المقابله مرتفعه بالنسبه لفريق شباب العرائش واللي كان كيتاهب باش يزيد اصابه اخرى باش يجيب 3 النقاط من مدينه تونات. الا انه في الدقيقه 40 من الشوط الاول اوقع واحد طارئ. الحكم ديال المقابله صفر واحد الاصابه، هي اصابه غير مشروعه ومشكوك فيها، اللي ضربت داك الكره في اليد ديال اللاعب الصحراوي وما كانت انفولونتير كما كنقولوا، ما مشاتش يدو الكره وانما الكره جات لعنده. الحكم الشرط ما هشي البنديره ديالو. الحكم الوسط اكد وعزم على انها ضربه جزاء ونضت احتجاجات ديال اللاعبين ديالنا والطاقم التقني ديالنا وصبحت انها اصابه مشروعه. وهنا سمعت خلال واحد البث مباشر في احدى الصفحات ديال تونات ان المنشط او المذيع كان كيقول كان على الحكم انه يعطي الصحراوي الورقه الحمراء. لا هنا اذا هذا ما نعتبروه صحفي ولا هذا مشجع وقال هذه الكلمه حبا للفريق ديالو، ولكن الحقيقه هو ان اللاعب الصحراوي ما تعمدش، ولاعب راه هو ثقيل ومعروف وقيدو ما يقدرش يدير شي حاجه هو الفريق ديالو غالب ويدير شي حاجه بحال هكا ما يمكنلوش. هي جات انفولونتير. الحكم كو كانت بالفعل ونهضروا على الورقه الحمراء كان الحكم ديال الشرط يهز البنديره ديالو. الحكم الشرط ما هزش البنديره ديالو. الحكم الوسط هذه كانت اصابه غير مشروعه، ظلمنا الحكم. هنا وقعت احتجاجات عن الطاقم التقني ديالنا واللاعبين وتخسرت النفسيه ديالهم. اسمح لي السي عبسام، خلال البث اللي تبعت في احدى الصفحات ديال تونات، صحيفه تونات الرياضيه ولا شيء، بان لي الحارس هو عصام. بالفعل ما لعبش اللاعب. علاش ما لعبش ذاك اللاعب القصري؟ هنا هي هذه نقطه ترتيلي مساله تقنيه ديال المدرب اللي ارتأى ان ذاك اللاعب عصام، لان الدوره السابعه هو حارس مقتدر ما لعبش طيله هاد المقابلات، عطى له فرصه باش نشوفوه حتى هو. نعم. لان عندنا حراس قويين، الحارس الاول ممتاز، الحارس الثاني هو ممتاز. الدوره السابعه علاش ما نلعبوش هاد الحارس هذا باش نشوفوه كنهيئوا راسنا.
بالفعل لعب الحارس عصام وخذا مقابله كبيره وتبارك الله عليه. وضربة جزاء احنا ما ضربة جزاء ما نقدروش 50% لا الحارس ما نحملوش مسؤوليه ضربة ابدا دابا انا المسؤوليه الكامله كتبقى على الحكم. ابدا ابدا. الحكم بهذه ضربة الجزاء شنو دار؟ خسر النفسيه ديال اللاعبين اللي كانوا متاهبين وتنرفزوا، وقعت احتجاجات، دخلنا في الشوط الثاني بنفسيه ماشي هي هذيك، وبقينا على هذه الوتيره طيله هاد الفتره ديال الشوط الثاني. تخلقت واحد مجموعه الفرص من طرف فريق شباب العرائش وضاعت منا ان اللاعب الطاهري بقى 2 مرات راسا لراس مع الحارس التوناتي وما سجلهمش. كان يسجل وحده كنا نكونوا هانيين. فهنا غنقول ان فريق شباب العرائش ضيع 3 نقاط من داخل مدينه تونات وجبنا نقطه. هذه هي الصوره الكامله ديال المقابله ديال شباب العرائش. وكتعتبروا ان هذه النتيجه ايجابيه او حنا كنا كنبقشوا على 3 نقاط باش نصلحوا مجموعه ديال الاشياء المباراه ديال شباب محمد. بالفعل هاد 3 النقاط ما ربي ما وفقناش لان كنا قريب لا بزاف، ودخلت عوامل عده وما خلتناش نجيبوا 3 النقاط وجبنا نقطه. نقولوا ان نقطه احسن من الهزيمه. نعم نقطه احسن من الهزيمه خارج الديار. وغالبا في التونات كيتجي نقطه غالبا في المباريات. لا هذه المره كنا غنغلبوا السي احمد، ولكن شي ظروف خلقت ما خلتناش. ماشي مشكل، التعادل راه ايجابي. هذا هو اللي في انتظار المباراه اللي غتكون ديال ميسور اللي خصها تربح باش ما كان. بالفعل الا كنا فشلنا امام فريق يسمى شباب محمديه فامام ميسور ما بقاش كلام. لا خصهم يلعبوا الكره، خص الفوز والمؤثرات او الجزئيات نعم. ديال المقابله ما تاثرش عليهم. نعم ونكونوا رجال في المقابله. نصلحوا الاخطاء اللي درنا مع شباب محمديه. الانسان كيلعب كره وكيكون سايق في نفسه ويصلح المسائل ديالو راه غادي يكون مزيان ويجيب النتيجه ديالو. اما ملي كيجي الحكم يظلمنا ونرجعوا بالنفسيه ديالنا. لحد الساعه السي عبد السلام التحكيم ما شفناش عليه شي حاجه كثيره. لا شوف المواسم الماضيه والله لا كتبقى داك النقطه السوداويه ديال الحكام. بعض الحكام ما كنقولش الحكام بحال هذا الحكم يمكن له يخطئ. نعطيك مثال خطا الحكم ديال النسمه السطاتيه ضيعنا في 3 نقاط. داك ضربه جزاء ما عطاناش، هذا ضرب هلكنا بضربه جزاء انفولونتير. اذا ضيعني 3 نقاط زائد هاد 3 نقاط هي 6 نقاط. فين كتعديني؟ عديني لواحد المرتبه عاليه. هنا كيبقاو الحكام حتى هما كيتحكموا في سبوره الترتيب ديال بعض الفرق. ودابا تاع التونات ما استفد والو، بقى في الصف 12. كيف ما كان الحال الحكام يقدروا يقدروا يهبطوك. تعادل نقطه واحده كهزيمه. تعادل كهزيمه. لا على اي الهزيمه ماشي هي التعادل. لا نقطه واحده فاش تفيد؟ واش هي 3 النقاط؟ ولكن كون جبت 3 النقاط دابا من التونات ماشي جبت نقطه كان غيكون جيد. على اي كيبقى التحكيم. وما كنقولش التحكيم جميع الحكام، بعض الحكام راهما كيساهموا في النكسه ديال بعض الفرق. هذه الصوره. الترتيب العام الان بعد الانتصار ديال شباب محمديه اللي اصبح عنده رصيد ديال 19 نقطه في الصف الاول. الصف الثاني مولوديه ميسور اللي حققتها هو 3-1 في الصف الثاني ب 15 نقطه. الصف الثالث ديال اتحاد تورقه ب 12 نقطه اللي حققتها هو نتيجه مهمه، واللي كيقتسموا مع الجمعيه المنصوريه هو في الصف الرابع 12 نقطه. الصف الخامس شباب العرائش ب 11 نقطه. المكان ديالو الصف الخامس. الصف الخامس هي الخامس 11 نقطه، ولكن لا هنا بوحده كان مجموعه الفرق. نعم شباب العرائش في الصف الخامس ب 11 نقطه. الصف السادس هو اللي مهم في هذا الترتيب، اللي فيه 4 ديال الفرق اللي هي كوكب هذه الفرق عندها 10 نقاط، وهي مترصده لشباب العرائش اللي عنده 11 نقاط. 4 الفرق اللي هي النسمه السطاتيه، نادي بلديه تولاد، فتح البيضاء سباته، اتحاد سالا، هادو كلهم جايين مترصدين. الفريق شباب العرائش يعني هذا السبب الى فريق شباب العرائش الى تعادل او انهزم غادي يوصلوا عليه وغيزيد ينزل. غادي يوصلوا امورهم حسنيه بن سليمان ب 9 نقاط في الصف العاشر. فهي الى غلبوا كلهم والفريق شباب العرائش تعادل مثلا او انهزم لاحقا غادي ينزل بعض الدرجات، غيولي الصف العاشر ولا ال11. يعني هذه المقابله الجايه، ولكن الى انتصر 14 نقطه، الى انتصر يولي في الصف الثالث، يعني الثالث او الرابع على حسب. لا في الثالث غيمشي في الثالث. نعم كمل السلسله. اذا عندنا الصف العاشر دابا حسنيه بن سليمان 9 نقاط، الصف 11 حسنيه لازاري وجده ب7 نقاط، الصف الثاني 10 او 12 فيه 3 الفرق، اتحاد تونات واتحاد المحمديه ووداد صفرو. الصف 15 رجاء الفود ب5 نقاط، الصف السادس عشر والاخير طلبه تطوان بنقطه واحده. دابا المنطقه الحمراء فيها
طلبة تطوان وطلبة تطوان. طلبة تطوان مازال رجاء رفود 5 مع قدامه 3 ديال الفرق عندهم 6. الا خسروا ولا غلب غادي ينسل. دابا المنطقه الحمراء او الخط الاحمر بقى فيه طلبة تطوان بوحده. نعم. سي عبد السلام، قبل ما نختموا بالنسبه للبرنامج ديال الدوره الثامنه اللي غيكون نهايه هذا الاسبوع ومباراه القمه اللي غادي تكون فيه. بالفعل الدوره الثامنه للقسم الوطني الاول هو شطر الشمال، غتكون فيها مقابلات ساخنه في الدوره الثامنه، وفيها مقابله ديربي ديال اتحاد شباب محمديه مع اتحاد المحمديه. نعم. واللي غتدخل فيه كتسمى اتحاد المحمديه، اللي غتدخل شباب المحمديه خارجه. هذه مقابله ديال القمه. بالنسبه للملعب، ملعب العاليه دائما ملعب العاليه، الملعب الكبير. اتحاد المحمديه غتستقبل في العاليه، شباب المحمديه تستقبل في العاليه. ملعب العاليه هو اللي غادي يحتضن هذه المقابله 100%، وغيحج له جمهور غفير داخل مدينه المحمديه، وربما خارج المحمديه، نظرا لهذه الفرق. هي فرق عتيقه في كره القدم في المغرب، وعندها جمهور عريض وقديم، والكل متعطش باش يشوف. كنشكروا الصفحات ديال شباب المحمديه اللي كتنقل على المباشر المقابلات دائما. لا كيديروا المباشر ديالهم. ما تنساش الشباب المحمديه عندها طاقم. نعم. طاقم لجان المعرفه داك الشيء. نعم. نقلوا وصوروا، بمعنى الناس مجهزين. نعم. المقابله الثانيه وداد صفر غتستقبل اتحاد تورقه المنتصر في هذه الدوره باصابتين ل0. وداد صفر فريق جارح اللي تعادل وغيستقبل في الميدان ديالو. هذه مقابله غتكون ماشي، ولاول مره اتحاد تورقه كيلعب في مدينه صفر. علاش؟ لان التاريخ ديال تورقه عمره ما لعب مدينه صفر. حسنيه بن سليمان غيستقبل فتح البيضاء سباته. شباب العرائش غيستقبل مولوديه ميسور، وغتكون مقابله قمه كذلك. نعم. لان مولوديه ميسور في الصف الثاني، شباب العرائش في الصف الخامس، والفرق بيناتهم ما بقاش بيناتهم شي فرق اللي هو بمعنى يقدر يوصل عليه الى شباب العرائش 11 نقطه، وميسور عنده 15، وعلى الاقل غيقلص من الفريق ديالو. نعم. غتكون مقابله قويه بزاف حتى هي. نعم. اذا جوج مقابلات قويين، مقابله ديربي ومقابله شباب العرائش ومولوديه ميسور. اتحاد سالا غيستقبل اتحاد ساونات. اتحاد المحمديه هضرنا عليه مع الشباب المحمديه. حسنيه لازاري وجده غيستقبل الفريق الجارح اللي هو طلبه تطوان، ومقابله غتكون صعيبه على طلبه تطوان. رجاء رفود غيستقبل الجمعيه المنصوريه. هنا رجاء رفود متعطش اكثر امام الجمهور ديالو باش ينتصر. النسمه السطيه تستقبل بلديه تولاد. هذه هي الصوره الكامله ديال الدوره الثامنه. واللي قلنا المقابله ديال القمه بامتياز الاتحاد المحمديه وشباب المحمديه، اللي كنتمنى تكون فيها الفرجه وتكون فيها المتعه بالفعل، ويكون فيها الامن، لان بحال هذه المقابلات كيبغيو تعزيز الامن. شباب المحمديه كتبغي تزيد تقدم. اتحاد المحمديه اصحى من صحوته، تخرج من الديل لهذا مقابله حاميه الوطن. كذلك كاين نقطه اخرى، اتحاد المحمديه الجمهور ديالو متعطش اكثر باش خصو ياخذ 3 النقاط على حساب الشباب المحمديين، لان عندهم صراع قديم بيناتهم، فراه ما يرضاوش اتحاد المحمديه ينهزموا. كذلك فريق شباب المحمديه هو ما يرضاش ينهزم. هي المقابله ماشيه في اتجاه ديال التعادل فيما بينهم، وهذا احتمال، وانا ما كنحسمش، كتعرفني. يمكن لان مقابله الديربي دائما كيمشيو في اتجاه ديال التعادل، ونطلبوا الله نشوفوا الفرجه والكره اللي هي راقيه، ونشوفوا سلوك رياضي ديال الجمهور اللي يحضر، واللي غلب كنطلبوا حنا الروح الرياضيه هي اللي غتغلب. كتجي مقابله عندها قمه مهمه او لا مكانه مهمه. مور هذه المقابله هي ديال شباب العرائش ومولوديه ميسور. شكرا سي عبد السلام، جزاك الله خيرا. بالنسبه لدوري التوقعات، كانت توقعات صحيحه. بالنسبه للنجم النجوم كانوا 2 غادي نذكرهم ان شاء الله من بعد. كاين عبد ربيه اللي انا كنشارك في الدوري كتشجيع وكتنافس مع الاخوان اللي كيشاركوا في الدوري. جبنا سيدي نتيجه 1-1 صحيحه، وعدد الاهداف 16 صحيحه. وواحد الشخص اخر غادي نعلنوا عليهم في اليوم في الليل ولا غدا ان شاء الله. وبزاف ديال المشاركين اللي عرفوا عدد الاهداف اللي هو 16 هدف. بزاف. اما النتيجه فكان قليل جدا اللي عرف النتيجه. اخواني اخواتي، ما بقينا الا نودعوا الاستاذ وكنشكروه على الدوام ديالو وعلى المتابعه ديالو، على المعلومات اللي عطانا. جزاك الله خير الاستاذ.
نطلبوا الله الخير للجميع، ونطلبوا الله ان شاء الله الجمهور ديالنا في المقابله ديال الحد القادم ان شاء الله يعود باش يحج بكثره. نعم. لان مقابله ماشي سهله، والسند الاساسي ديال فريق شباب العرائش هو الجمهور الرياضي اللي كنشكروا مجددا، لانه ما نساوش الجمهور الرياضي في المقابله ديال شباب محمديه، رغم اننا كنا منهزمين، راه من الدقيقه الاولى حتى الدقيقه الاخرى الجمهور كان كيشجع بواحد الطريقه حضاريه. جميل. وضبط نفسه وتملك نفسه، وهم يخرجوا حتى لعبات شباب محمديه صفقوا عليهم. هذه الروح الرياضيه كنقبلوها. كنتمنى هذه القيمه اللي عندنا، وكنقول داخل الملاعب ديال الهوات راه الجمهور ديال فريق شباب العرائش ربما، حيت دابا انا غنعطي هذه المساله ربما يقول واحد كيميل للعرائش، هو الجمهور الاول بالنسبه للترتيب اللي عندي. جميع الدورات ديال القسم ديال الهوات الجمهور اللي هو راقي وحضاري، وماشي الجمهور ديال النتائج. كنشوف انا الجمهور ديال شباب العرائش جمهور ممتاز، كيقبل الهزيمه وكيقبل التعادل وكيقبل الانتصار. ماشي انهزمت غندير شي حركات ماشي هذه، تعادلت نغضب، ولكن انتصرت نفرح. جمهور ديال مدينه العرائش والجمهور ديال الكره. انا كنتمنى السي عبد السلام الجمهور ديال العريش كنعرفوا كتجيبوا النتائج. لا، هي النتائج كتجيبوا النتائج طبيعه الحال. والله ما تصور كيفاش يكون الملعب البلدي. نعم. لو كان الفريق دابا في المقدمه. احنا ان شاء والله الله ما تصور. احنا في المطارده دابا، احنا في الدوره السابعه ومجه الثامنه، احنا باقين. لا، مازال الاول بالموسم. ماشي نقولوا انها النهايه او مشينا، او احنا باقين غير ذا السند الاساسي او الرئيسي ديال فريق شباب العرائش اللي هو الجمهور. واللاعب رقم 12. كنطلبوا الله ان شاء الله في الحد الجاي باش يكون معنا في الملعب، وكعادته يكمل معنا ان شاء الله باش نكملوا. الحد مضبوطه ولا مضبوط مع السبت 3 ولا؟ العشيه، الحد مع 3 العشيه. الثالثه انتم مدعوين لمتابعه مباراه حاسمه وحاسمه جدا اخرى شبيهه بمباراه شباب المحمديه. نعم. الى ذلكم الحين اخواني اخواتي، نشكروا الاخوه اللي دخلوا عندنا وعلى راسهم انس البركاني، وكنشكروا جميع الاخوه اللي دخلوا. الى اللقاء في مناسبه قادمه بحول الله. شكرا للاستاذ. شكرا جزيلا. تحياتي. شكرا جزيلا.